وليد ابن عائلة فقيرة بريف دير الزور، صار يتيم وكان طفل. اجت داعش على ضيعته، ضعف تماسك العائلة وضعف قوة العائلة، تركوا للمسجد. بالمسجد تولد داعش تجنيده. من عمر 14 سنة بدأ المشاركة بالقتال بعد ما شارك بتدريبات بمعسكرات أشبال الخلافة. تقدم المقاتلين بالمعارك، وصل بقتاله لسنجار. وليد قدر هرب من داعش إلى تركيا، إلى مدينة أرفا. خاله هونيك، خاله من النازحين من دير الزور إلى أرفا. يا أبو هاجر، شو دافعك الداخلي لأنك صرت التحقت بالتنظيم؟ كانوا رفقائي من نفس القرية أنا ساكن بيها، التحقوا على التنظيم، بلشوا ينصحوني التنظيم زين، التنظيم يدافع عن أعراض المسلمين. شوي شوي أنا بلشت عاد أفوت على الجامع، ينطونا دروس بالجامع، يشوفونا إصدارات إنه عن سجن أبو غريب كيف قاعد يعاملون المسلمين. فشوي شوي بلشنا نحفز على الجهاد. اي كانوا محاطين شاشة بالجامع، كانوا بيشوفونا كيف بيذبحوا، كيف يفوتوا يقتحموا، كيف يفجروا أنفسهم. طب وأنت شو كان يمثل لك هالأشرطة؟ كان يمثل لي إنه يعني هذول أحسن من كل الجيوش اللي على الأرض، جيوش المسلمين. إنه أنا بدي أصير معاهم لحتى أصير مسلم، يعني ما صرت معاهم أنا ماني مسلم. يعني أخواتنا كانت بالعراق تغتصب، هيك هم كانوا يقولون، والأخوان قاموا ينقتلوا، والشيعة قاموا يذبحوا فينا. إحنا بدنا ناخذ الأراضي هاي من الشيعة. طيب هذا الممارسة العنيفة باتجاه ناس، ذبح ناس، شو كان يقول لك هالشي؟ شو كان يحسسك؟ كان يعني أعتبرهم يعني خلاص هذول مرتدين، ارتدوا عن دين الله، يعني شيء عادي. أنت كنت مستعد تعمل مثلهم؟ إيه، لأنه هاي كانت تدريباتنا بالمعسكر، كانوا يحطوا لنا دمى يعلمونا كيف نذبحها، كيف نقطع اليدين، كيف نقطع جرينها. اختصاصك اقتحام كان؟ إحنا اختصاصنا بس اقتحام، ناخذ النقطة أو ناخذ المنطقة، فورا من أخذناها نضل بيها نهار واحد مشان ما يقدم الجيش، يرجعون الأكبر منا يرابطون بيها. ليش كان مهمة الأشبال الاقتحام بالأول؟ لأنه كانوا مجهزين كل شيء. جيش الولاية هم أكبر بالسن، ما عندهم أحزمة ناسفة ولا عندهم عقيدة إنه يفجرون نفسهم. إحنا باثنين تحاصرنا فجر نفسنا، وإحنا أشرس منهم بالمعارك. كيف؟ خبرني أكثر عن هالشي، ليش أشرس منه؟ نحن لأننا كنا صغار، يعني ما بنحس إنه هاي معركة، نحسها لعبة. يعني ما بحس إني فايت بحرب حقيقية، حسها فايت إني بلعبة. طب بس عم تشوف ناس عم بيموتوا، فهي مش لعبة. ناس عم يموتوا، يعني شو كنا هذا نحسبه كافر خنزير، يعني عادي هو يقتل المسلمين واحنا ما نقتله، هيك كنا نحسبه. حقيقة اللي قاله وليد بموضوع المعارك وبتقدم الأطفال وكتائب أشبال الخلافة أي معركة هو قول كتير دقيق، لأنه هاي اللحظة، لحظة الالتحام اللي بتتطلبها المعارك، بلحظة الاقتحامات وجود مقاتلين مراهقين وأطفال بيعطي قوة دفع هائلة للقوة المقتحمة. وبالتالي كانوا الأطفال هن كتائب رأس الحربة بعمليات الهجوم اللي عملتها داعش، لما تتطلب هاي المهمة من قدرة على القتل والقدرة على تجاوز المخاطر، بتتوفر بالأطفال وما بتتوفر بالكبار. أنت قررت بدك تشارك بعملية ذبح تمام. إنسان، بتروح بتقدم طلب إنه أنت بدك تشارك. ايه، لمين بتقدم الطلب؟ اقدم للمكتب، طبعا بمكتب انتساب، هذا اللي لسه عندك يعني بدك تفوت على التنظيم. بمكاتب دعوة، يعني بدك تدعي ناس، يعني نفس انت
كنت مرتد وأنا بعرفك، أروح على المكتب يخبرون الأمنيين يجون يجيبونك. وأنت شو تعمل؟ اللي بده يذبح شو بيعمل؟ بسجل اسمه، نفس الشهر هذا بيه كذا كذا بده ينذبح، 20 شخص، ان طلع لك دور طلع لك، ما طلع لك بدك تستنى للبعدين. طبعا على المحكمة تيجي تروح تاخذ من المحكمة، على المنطقة بدك تذبحوا بيها تذبحوا بيها. شوف شنو عليها، شوف انت تقراها بيدك بعينك تقراها شنو عليه، تذبحه او ما تذبحه. طبعا ما كنت تقدر ما تذبحه، ما تقدر تذبحه وترجعه. وليد تحدث عن تجربة القتل وتولي أطفال وفتية عمليات القتل بطريقة الحقيقة مدهشة، بحيث أعطى مثل أنه نحن كنا نلعب بالجثث مثل ما كنا نلعب بالألعاب. الجثث كانت بالنسبة لنا هي امتداد للعبنا ببيوتنا وبأحيائنا بالألعاب. قتل جندي العدو تشبه كان قتلنا لدمية كنا نقتلها بحياتنا العادية، وهذا الأمر يصعب على غير الطفل الإقدام عليه. أنت مارست عنف شي مرة مع ناس عاديين؟ لا، بس مع النظام. شو عملت مع النظام؟ مسكناهم عذبناهم طبعا بنفس المعركة، ضلينا نعذب بيهم إلا واحد مات بين يدينا والباقي خذوهم أسرى يعني؟ أسر. كيف شو عملتوا له عذبتوا؟ كلكم كنتوا أشبال؟ ايه جبناه، أول شي جبناهم هم 4. قال الأمير خلوهم عندكم، قتلهم ربعنا معانا فمزعجنا وعذبناهم بالبواريد، ضرب على رؤوسهم. واحد منهم مات وجاء الأمير وإنه يقولوا خلاص القحوا لا تدفنون ولا شيء، خذ ال3 وهذا لقحناه. تركتوه بالأرض؟ ايه. طيب كيف بتفكر بهالشيء أنت هلأ أحس إني أول كنت يعني بجهل حيل، أحس كل هالشيء سويته غلط حقيقة. بس شفت وليد احترت، لأنه مش بس أنا احترت، هو محتار. يعني هو محتار إذا هو مجرم ولا شفي من هالمهمة. هو بيقول إنه أنا ما شفيت، هو خايفان من حاله، وبالتالي طبعا هذا الخوف بينسحب علي بس شفته، لأنه بالآخر هذا طفل فعلا طفل، إنما هذا مجرم فعلا مجرم. وبالتالي ترجيح هون صعب ومستحيل. القول بأنه مجرم في ظلم كبير له، والقول بأنه بريء أيضا مش صحيح أبدا. هو وليد نفسه مدرك لهالموضوع، وهو بيخاف من حاله. ما كنا نعرف شيء، ليش نستحق العقاب؟ ما بقانون يقدر يعاقبنا. ليه؟ انتوا غلطنا بس احنا صغار. مين المسؤول عن هالخطأ؟ الأمراء، من المسؤول؟ أهلكم المسؤولين عن هالخطأ؟ لا. ليه؟ هن كان ما بدهم هذا الشيء، ما بدهم ان نفوت بالتنظيم. انت طفل وهلا قدامك مستقبلك وعم تصير شاب. مستقبلي ما ينبني الا بسوريا، ترجع على سوريا تاني مستقبلي. وما هنا بتركيا لا صعب. بس بسوريا في تنظيم هلا. يروح التنظيم. التنظيم انتهى. مش رح يولد تنظيم مثله؟ يولد بس شنو فكرة أخف يعني منه. حتى ذا يوم من الأيام سوينا فصيل بده يصير فصيل إسلامي، بده يصير نفس التنظيم. الحقيقة وليد بعمر نموذجي للقول بأنه داعش لم ينتهي رغم الهزيمة العسكرية، لأنه زرع داعش بوعي حدا بعمر وليد وهن آلاف أمر يصعب معه الشفاء. وعودة التنظيم ستصبح ممكنة عندما ينجح التنظيم بتحويل هالخلايا هاي وإعادة تشغيلها. أمر سهل، وسبق أن اختبر بعدد من مناطق العراق وبعدد من مناطق يعني اللي قاتلت فيها المجموعات الراديكالية. هلا عندي دافع أرجع التنظيم، بس عندما يروح التنظيم يبطل هذا الدافع، خلاص أشفى من هذا الشيء. نجهز حالنا للمعركة ونفوت بالمعركة ونركض سوية ونكبر يعني هذا الشيء أنا أتوقع هو
اللي دفعني للرجوع للتنظيم. لا شك أنه المقابلة اللي عملتها مع وليد هي استثنائية، وهي إذا بدك مقابلة ذروة بهالعمل اللي عملناه، لأنه وليد يعني مثل الفكرة تماما اللي جايين نتقصاها ولخصها وجعلها هالقد حقيقية وهالقد صحيحة. نحن عم نحكي عن ولد هلأ عمره 16، بلش مع داعش عمره 14، وقاتل لسنتين تقريبا، اجا من داعش من شهر قبل، يعني قبل ما نشوفه بشهر كان ترك داعش بس، وما زال يعني التنظيم حاضر بكل بعبارته وبملامحه وبحيرته وباضطرابه. ومشان هيك هو خايفان، لأنه بعد ما لحق صار له شهر وتراوده أشرطة داعش وتراوده الأفكار والتجربة، ويشعر بشوق كبير لها. الشعبية الأصغر مني الفكرة هاي مستحيل تروح منها. بمعسكر الأشبال لسه هذا أصغر مني، هاي 7 سنين و6 سنين، هذا لسه خالص، هذا مخه ما مستحيل تروح منه هاي الفكرة. ليش؟ خلاص هاي الفكرة انزرعت، يعني صغير هو منه وعي على الدنيا، صارت الفكرة بمخه خلاص صارت عندهم فكرة إنه بس خفى من الإسلام شوي فاته مع النار، ما أبي يعني. شو بعد فيك شيء من داعش من تنظيم الدولة؟ لسه عبي فكر يعني. برأيك بيشفى الواحد بسرعة من هالشيء؟ لا، قد ايه بيطول ياخذ وقت؟ ما زال التنظيم موجود. إذا اسمع أنشودة للتنظيم أو إصدار قلبه سينبض للتنظيم. هلا إذا سمعناك شيء شو بتحس؟ أحس بدي أرجع تنظيم. ترجع تحس انك هيك بتحس؟ بس ما بقدر أرجع أنا. فهمت، بس هيك بتحس؟ إيه. لا شغل يا أخي. ما بدك اياها؟ ليه؟ شو هي هاي؟ شنو؟ هاي الانشودة هاي شو هي؟ هاي تحكي عن أمريكا والجيش الحر. ليه وترتك؟ ما بعرف. الحقيقة صعبة على الواحد انه يحس بانه حلل صح او استشرف صح اذا وليد كان هو علامة هذه الصحة، انما كمان لقينا وليد والكارثة تنتظرنا.